أما بعد شكر شتي شتقر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. للناس وبينات من الهدى والفرقان إلى آخر الآية صدق الله مولانا العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه رواه البخاري وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على لا لا الہ الہ الا اللہ الا اللہ جس در پہ بنا لیا جس چاہا اپنا بنا لیا اے بڑے کرم ہے فیسلے لے ابڑ نصیبوں کی بات ہے بالا بی کمالی کشف دجا بی جمالی حاصل جامی وخصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله اللهم صل وسلم